ما عمرنا كنا كنفكروا اخواني اخواتي ان المنطقه ديال سيدي رضوان باقليم وزان غادي تقلب لزلزال اجتماعي وقضائي، فخبر نزل على الساكنه كالصاعقه، نزل على الراي العام المغربي. تلميذه عاد باقا في بدايه الطريق ديالها في المستوى السادس ابتدائي لقات راسها اخواني حامله. نعم اخواني اخواتي، راه كارثه عظمى من بعد ما اكتشفوا الامر. كيفاش اخواني؟ وشكون هاد الوحوش اللي قدروا انهم يدمروا البراءه ديال هاد الطفله في العمر ديال البدايه ديال الحياة ديالها وفي البادية يا إخواني المغربية؟ اليوم إخواني الدرك الملكي كيخوض واحد السباق مع الزمن في واحد من أكثر الملفات تعقيدا في الفترة الأخيرة، فخليكم معايا حيث القصة فيها بزاف ما يتقال، وقصة مأساوية وماشي غير داكشي اللي وصل في الإعلام. فالناس في وزان ناضت إخواني فيهم العافية، الاستنكار في كل بلاصة. العائلات خايفة على بناتها، والأمهات ولاو كيشوفوا في المدرسة كأنها حقل ألغام. التحقيقات ديال الدرك الملكي بسيدي رضوان ما كانتش سهله، بدات ملي فاقوا الساكنه على الواقع ديال هذه الصدمه، وبداو كيهضروا على التحركات مشبوهه لبعض الاشخاص قرب المؤسسه التعليميه. هنا الابحاث الاوليه جابت لنا جوج سميات: شاب في الثلاثينيات ديال العمر ديالو ورجل ستيني عنده 60 سنه. دابا هاد الجوج اخواني محطوطين تحت الحراسه النظريه بامر من النيابه العامه، ولكن السؤال اللي مطروح في الزنقه: واش هادو هما الوحيدين اللي عنده عليهم شكوك وهما اللي كاينين في دائره الاتهام، ولا هاد التلميذه كانت ضحيه لشبكه استغلال في غفله من الجميع؟ فهنا اخواني غادي نكشف لكم على التفاصيل اللي كيروج لها وكتروج في الكواليس اخواني، وهي تفاصيل منطقيه. في حال هاد الحالات كاين كلام كيقول ان التلميذه ما كانتش كتمشي للمدرسه بوحدها في بعض الايام، وكاين شهود عيان ما بطبيعه الحال باللي هاد التلميذه كانت كتغيب لفترات قصيره على الفصل. يعني الاستاذه كانوا كيسحب لهم باللي السيده ما جاتش لاسباب عائليه ولا الظروف ديال المناخ، والدار ديالها بعيده في داك الدوار اللي كانت كتمشي للمدرسه. وهي بداو كيشكوا بان كاينين بعض المتربصين اللي كيجروا البنات اللي كيكونوا كيدوروا جنب المدرسه. والاكثر صدمه لان التحقيقات بدات كتلمح لوجود تلاعب بوعود واهيه. كاين اللي كيقول ان الجنات استغلوا الفقر ديال الاسره وبداو كيغريو الطفله بهدايا بسيطه وتليفونات، يعني شي حاجه اللي خلاتها طيح في الفخ. واش هذا الشيء بطبيعه الحال بصح؟ الايام الجايه والخبرات التقنيه اللي كيقوموا بها على اكمل وجه بطبيعه الحال المحققين هي اللي كفيله اخواني باش تحجز عند تبين لنا الموقوفين كيفاش استدرجوا الضحيه. وبصراحه اخواني هذا الشيء كيوجع القلب. واش وصلنا لهذه الدرجه؟ طفله عندها بطبيعه الحال ربما سنوات قليله اخواني في السادس اخواني كتقرا، ما تهز القلم بطبيعه الحال والكتب، ولات حامله في كرشها حمل ما عرفاش حتى كيفاش تتعامل معاه. فين كانوا الوالدين وفين كان الجيران؟ بطبيعه الحال ربما البنت عندها 12 ولا 11 سنه. فالناس في وزان كيعاودوا ان هذا الستيني كان معروف عليه بهذاك التجول اللي كيديروا قدام المدرسه، وكانوا كيلاحظوا عليه امور مريبه. وحتى واحد الولد اللي 30 حتى هو كان كيدور في واحد المدرسه، ودائما كانوا كيشكوا فيه الساكنه، وكان كيبان ديما في المحيط ديال المدرسه. هاد بطبيعه الحال الشكوك اللي كنهضروا عليهم اليوم مبنيين على تراكمات ديال الغفله، والاسر خاصها تفتح عينيها بطبيعه الحال. والتكنولوجيا والكاميرات والشارع ولاو كيسرقوا ولادنا من بين يدينا. وهاد الحادثه خاصها تكون جرس انذار لكل دار في المغرب. فاخواني دابا الملف بين يدين القضاء. الدرك الملكي كيضربوا تماره باش يفككوا هاد الشبكه ويفككوا هاد القضيه، وكلنا امل ان العداله تاخذ المجرى ديالها باقصى العقوبات باش يكونوا عبره لكل من سولت ليه نفسه انه يلمس البراءه ديال طفله. فشنو كيبان لكم نتوما؟ واش العقوبات الحاليه كافيه ولا خاصها تغيير جذري في التربيه والمراقبه؟ وشكرا لكم والسلام عليكم.